السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحرب الدايرة يا جماعة في المنطقة، حرب أمريكا وإسرائيل ضد إيران. إحنا قلنا من الأول إن الهدنة دي هدنة هشة مش هتستمر، وإن الحرب هترجع تاني للأسف. وقايلين إن أفضل شيء، بنكرر كل شوية، إن أفضل شيء لمصر وأفضل شيء لدول الخليج وأفضل شيء لكل الشرق الأوسط إن الحرب دي تقف. لازم الحرب دي تقف بأي تمن. لكن طبعا المستفيدين منها مش عاوزينها تقف، واللي لهم أجندات معينة عقائدية، زي نتنياهو والليكود، حزب الليكود والمتطرفين اللي معاه في الحكومة، اليمين المتطرف، مش عاوز الحرب تقف. يعني إيران، نتنياهو ضد أصلا إن المفاوضات دي تحصل. يعني هو متضايق إن هي حصلت. حتى في بعض المعلومات إن حصل مشادة في آخر مكالمة بينه وبين ترامب بخصوص الموضوع ده قبل إعلان الهدنة. هو ما كانش عاوز هدنة. وقلنا برضو إن ترامب مستفيد مستفيد وهيتضر. يعني هو في فوائد حاجات هتحصل له، فوائد ماشي، في مصالح هتحصل له، وفي اضرار هتحصل له هو وامريكا. اما بالنسبه لينا بقى والعالم كله هنشوف مرار اسود. ليه بقى؟ احنا قلنا ان منطقه الخليج العربي دي بتطلع يعني مثلا تلت الأسمدة الزراعية جاية من هناك، واليوريا والحاجات دي. ولو كان هناك اختراع عظيم أوقف الحروب، تخيلوا هيبقى إيه؟ الأسمدة، أسمدة المحاصيل الزراعية. لأن الفدان اللي كان بيطلع مثلا طن رز، بعد اكتشاف الأسمدة واستخدامها بقى بيطلع 10 طن رز. هو الفدان ماشي، بيزود انتاج المحاصيل. فما بقاش في مجاعات في العالم. يعني ما بقى في اكل كتير موجود بفضل الاسمده. طب انت جيت، طبعا فضل ربنا اللي وصل. بصوا يا جماعه، وما اوتيتم من العلم الا قليل. تمام. وكل شيء في الكون باراده الله، رضينا ام لم نرضى، عشان نكون فاهمين. ولا ترامب ولا مدمراته ولا كل ده يا جماعه. اوعى في الكلام ده كله واحنا ماشيين. لا يعني استغفر عظيم رب، لازم نفتكر ربنا دايما. ليه وهنا كلامي للمسلم والمسيحي واليهودي الغير صهيوني ولاي حد مؤمن بربنا ماشي. لو احنا فاكرين ان القوى العظمى بتدير العالم على مزاجها، والقوى العظمى واللي وراها مش هنقدر نوضح اكتر من كده على منصاتهم ماشي في يوتيوب. لو فاكرين ان هم اللي بيديروا العالم وهم اللي بيتحكموا في مصيرنا، وهم لا لا لا، الكلام ده مش صحيح. ايه الكلام ده مش صحيح. ولا ترامب ولا كل جيوش العالم بالقنابل النووية، بالرؤوس النووية. يا جماعة الارض لا تمثل نقطة في مجرة، في نقطة في المجموعة الشمسية بتاعتنا، في المجرة بتاعتنا، في آلاف المجرات غيرنا. واللي بيشوف الحاجات دي مش احنا. لا، اللي بيشوف الحاجات دي غالبا بيبقوا حتى ملحدين مخترعين التلسكوبات الجامدة والحاجات دي. يعني هم اللي بيقولوا كده. فالأرض دي شيء لا يذكر. احنا كلنا كده ايه، في قوة الله لا يذكر. فربنا يسر أحد الناس لاكتشاف. هو طبعا اسمه يعني هو أكيد حد معروف الاكتشاف ده، لأنه هو مهم جدا. يا جماعة احنا قبل المحاصيل، قبل الأسمدة الزراعية دي، كانت إنتاجية الفدان مش بتزيد، وإحنا بنزيد، سكان الأرض بيزيدوا. طب لما أنا أخلي لك الفدان، الفدان اللي بيطلع طن رز مثلا
انا ما بفهمش في حاجات الزراعه، ماشي. بفضل المحاصيل الزراعيه واليوريا ومكافحه مش عارف الحشرات المضره للمحاصيل، اخلي لك الطن يبقى 100 طن، هيبقى في اكل كتير فناكل. طب لما انا اوقف الاسمده عن العالم، اللي بيزرع ده ايه؟ واحنا بنتكلم يا جماعه المدى الطويل، كل الدول دلوقتي، يعني انت عندك مثلا اوروبا قالت احنا ما عندناش مشكله دلوقتي في الغاز ولا البنزين، وعندنا مخزون، بس مشكلتنا فين؟ في وقود الطائرات. وبدات شركات اوروبيه تلغي رحلات من اول الاسبوع الجاي، يعني شبه بدات تتوقف عن العمل. فكل شويه كده لو الحرب دي استمرت، زي ما الكيان الصهيوني، ولعلمكم يا جماعه نتنياهو، معظم شعب اسرائيل اللي بيدعوا ان هم ابناء الله، وان هو مش عارف احباب الله، وان هو شعب الله المختار، وكل الاسطوانه دي، هم اللي عاوزين الحرب تستمر. هم هيحاسبوا نتنياهو على النتيجة، لكن هم موافقينه على دخول الحرب، عكس الشعب الأمريكي. وأمريكا دي يا جماعة حاجة كبيرة. يعني إيه حاجة كبيرة؟ يعني مفيش حاجة اسمها أقول أصل أمريكا عاوزة. مين في الأمريكا عاوزة؟ ماشي؟ هل اللي في ايديه اتخاذ القرار، ولا منظمات المجتمع المدني اللي لها قوه، ولا اللوبي الصهيوني ورا اعضاء من الكونجرس هيقدموا مشاريع؟ يعني هي بتمشي كده، ماشي. فمعظم الشعب الامريكي في كذا يعني اتعمل استفتاء، هو ضد الحرب دي، ومش شايفها اصلا حرب ليها اي لازمه، وهي حرب ملهاش اي لازمه ولا ليها اي داعي، الا عند نتنياهو واصدقائه وترامب واصدقائه اللي بيفكروا زيه. تمام. فالمحاصيل دي لما هتتمنع عننا مش هنعرف ناكل. ادي واحد. والكلام ده هيبقى على بقى المدى الطويل، لما لو الحرب استمرت زي مثلا حرب اوكرانيا كده 3 سنين، هتبتدي تظهر المشاكل بقى في كل حته خلال 6 شهور سنه. هوب هنا ناقص محاصيل، هوب هنا ناقص ايه؟ بنزين، هوب هنا اللي مش عارف وقود ايه اللي خلص، خلاص المخزون خلص. طيب، اللي قلنا الحمد لله ان في هدنه، وقلت يا رب انا واللي زي يعني كلامنا يطلع غلط. احنا قلنا ان دي هدنه هشه، ماشي. وترامب محتاج بس وقت، بيفكر على الورطه اللي هو فيه. ما هو ترامب ده الشعب الامريكي ان شاء الله هيرفعه في الانتخابات الجايه في التجديد النصفي، ان شاء الله. حزب الجمهوريين دول هيسقطوا بعمايل ترامب. المهم ترامب ده ليه كلام لوحده. فال دلوقتي اللي كنا بنتكلم في نقطة ايه؟ اه الحرب دي بقى لما تستمر مين اللي هيستفيد؟ فقالوا في هدنة وهنقعد وهنتكلم، ومصر وتركيا وباكستان والدبلوماسية بتاعت باكستان قامت بدور أكبر مع وجود دبلوماسية تركيا ومصر. قلنا خير، يا رب نطلع احنا غلط. قعدوا في اسلام اباد وعاصمة باكستان الجمعة صحينا دلوقتي. جي دي فانس ده اللي هو نائب الرئيس، نائب الرئيس الامريكي، اللي حزب الجمهوري بيعدوا انه هيكون الرئيس القادم، يعني في اللي يرشحون الانتخابات الرئيس القادم. جي دي فانس بيحسب انه، يعني بيقولوا انه هو ضد الحرب، وشايف ان ده مخالفة لشعار امريكا اولا والتيار بتاع امريكا اولا. ليه كده؟ لان مش امريكا كده بقت اولا، ده اسرائيل اولا وثانيا وثالثا ورابعا وامريكا عاشرا باللي بيحصل ده. هو انتوا فكركم اسرائيل تقدر تصمد اقتصاديا؟ يا جماعة اسرائيل دي
آه، ممكن نص الشعب لما بيستدعوا قوات الاحتياط تلاقي نص الشعب ماشي بقى في الجيش. هم من زمان كده، هم مستعد، ده لازم دايما نبقى مستعدين. هم من زمان كده، احنا في قلب العرب كلهم بيكرهونا. تمام. ف... بتتشل اقتصاديا والمجتمع بيقف. ما هو الاحتياط ده يا جماعه فيه مدرسين وفي نجارين وفي اطباء وفي سباكين، في مهندسين. البلد شبه بتقفل. طب بيجيبوا فلوس منين؟ بيجيبوا فلوس من امريكا ومن مش عام يعني من اللي ورا امريكا كمان. ماشي. وهنفضل في جماعه كلام. ممكن انا هسيب لكم رابط التليجرام سوري. يا ريت تدخلوا هناك، لان هناك في حريه اكتر في الكلام. لسه الخوارزميات بتاع التليجرام مش زي يوتيوب. ويوتيوب يخضع للسيطره الامريكيه. الحمد لله ان هم سايبيننا نتكلم اصلا، رغم ان هم بيحاولوا اي فيديوهات هادفة، اي فيديوهات بتتكلم عن مؤامراتهم ومؤامرات من وراءهم، تلاقيها ايه؟ بتظهر قليل. بيعملوا حاجات كده هم ان المهم الحاجات دي ما تبانش. لكن تدخل مثلا على صفحة ام بطة عمالة تاكل حلة محشي مثلا، تلاقي ام بطة دي صفحتها ايه؟ مليون واحد. يا جماعة ده قاعدة بتاكل محشي وبط والعالم بيموت. لا، يقول لك هنشوف ام بطة عملت ايه النهارده. تمام. المهم نرجع لموضوعنا. فدلوقت لما اسرائيل بتتشل تماما، كل القذايف والقنابل والحاجات دي يا جماعة مش بتتصنع، والصواريخ مش بتتصنع في ثانية. مين اللي بيدي المخزون ده كله؟ أمريكا. بس ببساطة. فنرجع ان هم قعدوا الجمعة، لسه الجمعة نصحى دلوقتي نلاقي ان جي دي فانس بيركب الطيارة هو والوفد الوفد المصاحب ليه، وودكوف ومش عارف مين تاني اللي متجوز بنت ترامب. شايفين يا جماعة؟ هو رايح مفاوضات عن العالم بحجة يعني ايه كينونتك وايه وظيفتك؟ لا والله انا جوز بنت الرئيس. ترامب عاوز ياخد امريكا من فوق كده في الديمقراطية لحد تحت في الايه، في الزحليقة بتاع افريقيا. لو طالب يبقى زي يقعد زي رئيس اوغندا ده يقعد. المهم، فلقيناهم ماشيين ايه يا جماعة؟ ماشيين ازاي؟ ده انت ليه ما لحقش؟ انت ما كملتش 48 ساعة. قال لك دي مش مفاوضات، ده احنا جايين نناقش شروط. شروط امريكا. هم محددين شروط امريكا للموضوع ده هيعملوا فيه ايه، وعلى ايران ان تسمع وتنفذ. طب انا معلش، انا والله عشان برضه محدش يقول لي انت واقف مع ايران. انا مع ايران ضد اسرائيل وامريكا دلوقتي. لما يمشوا دول ماشي، هبقى ضد ايران. لان هم في اختلافات كتيره بيننا وبينهم. فاول حاجه ايه؟ مشوا. طب حط نفسك مكان بتاع ايران. إيه ده؟ انت جاي تديني شروط وتمشي؟ طب ما انا مش مهم يعني انا عاوز اتناقش، عاوز مفاوضات اسبوع. امال الهدنه اسبوعين ليه؟ الراجل ما كملش معاهم 48 ساعه وراح ركب الطياره هو الوفد. وقال يبدو ان ال الوفد الإيراني والنظام الإيراني لا يريد تنفيذ الشروط ولا يريد إنهاء الحرب، وعلى الرئيس ترامب اتخاذ الخطوة التالية. وطبعا هم أثناء المفاوضات ويتكوف بيتكلم نتنياهو، لأن نتنياهو يا جماعة هو اللي بيدير ترامب في الدرع. يعني هو اللي بيدير ترامب في الدرع. ماشي. مفيش
ما فيش رئيس كده يعني عمل انبطاح امام رئيس امريكي، عمل انبطاح لاوامر النظام الاسرائيلي زي ترامب. ترامب اداهم الجولان، اداهم القدس، ونقل السفاره، وبيديهم دلوقتي حلم اسرائيل الكبرى اللي نتنياهو بيتكلم فيها ايه طبقا للنبوءه هو مؤمن بيها، نبوءه اشعياء. واتكلمنا في الحاجات دي في فيديوهات فاتت، وممكن هنتكلم فيها تاني. طيب انت عاوز ايه؟ طب ايه شروطك؟ اسمعوا بقى يا جماعه الشروط. اول شرط، ايران تسلم كل اليورانيوم المخصب اللي هم 450 كيلو، اللي هم بنسبه 90%. طب انت بعد ما دكتني ودمرت ايران دي يا جماعه، دلوقتي محتاجه اعاده اعمار يعني كذا سنه. ماشي، انت دمرتني عشان انا مش عاوز اديك اليورانيوم، ومصر على حقي في التخصيب، وانت عاوز تاخدهم مني. طب ما كان ايه لازمتها؟ ما كنت اديتهم لك من الاول لو انا ناوي اديهم. ادي اول شرط، شرط غير منطقي تماما. وهم حاولوا بكذا طريقة، وهنتكلم في فيديو في الأيام اللي فاتت دي إن هم يوصلوا لسرقة ال 450 كيلو عن طريق عملية سرية عملوها ونزول جوي أمريكي، وفشلوا وخدوا على قفاهم. هنبقى نتكلم فيها. تمام. تاني شرط، قال له مضيق هرمز. لا، تاني شرط الجبهات. لبنان، قلنا يا جماعة الارتباط بين حزب الله، شيعة حزب الله الاثنى عشرية، وشيعة إيران ارتباط عقائدي أخوي واحد. اتنين، ارتباط مصالح سياسية واقتصادية ووجودية. لو خسرت إيران حزب الله في لبنان، ما بقاش ليها ذراع هناك خلاص في المنطقة. ما حماس اتدكت مع غزة اللي ما عملنا لهاش حاجة. الله ربنا يسامحنا. اهل غزة يا جماعة لسه بيطلعوا عليهم طيارات وبيضربوهم. معاهم كم من الذخائر، المصانع الامريكية ومخازن السلاح الامريكي والترسانة الامريكية مفتوحة. خد اللي انت عاوزه. ده انت اسرائيل، شعب الله المختار، وادفع وقت ما تدفع او ما تدفعش عادي خالص. المهم، فازاي ايران تتخلى عن حزب الله؟ اسرائيل عاوزه تدخل لحد نهر الليطاني ده وتعديه بسنه كمان لو عرفت، وبتدمر كل البيوت والبنيه التحتيه هناك. كرة جميله، يعني مناظر ايه وبتاع. تخيل انت بني بيتك، تعبت وبنيت في ناس كتيرة مثلا بتحط كل فلوسها في بيتها، تبني بيت جميل كذا دور. معظم يعني العرب، انا ما اعرفش عندنا في المصريين في محافظات الدلتا، محافظات الصعيد مثلا، في حاجة اسمها ايه، الاب يروح شاري ارضه وبني بيت ودور واتنين وتلاتة، وولاده يتجوزوا ويبقوا حوالين البيت. ايه، تخيل كل ده يروح يا جماعة في ثانية، في ثانية. في فجر وظلم اكتر من كده. هم قرروا كده، قرروا ايه؟ ان احنا مش عاوزين بيوت في الحتة دي. ليه يا عم نتنياهو؟ قال لك اول حاجة، انا هاخد لبنان كلها قريب. ماشي، ما هي لبنان كلها جاية في خريطة اسرائيل الكبرى. واللي بيتريق على كلام اسرائيل الكبرى يبقى راجل اهبل، لان هم بيقولوا يهبل يا عميل. تمام. احنا دلوقتي بقينا اللعب على المكشوف. ايران ليها مصالح، بس انا بمشي مع ايران وحزب الله، ومش ناسيين جرائم حزب الله في سوريا، مش ناسيينها. الفاطميون الناس اللي هم كانوا بيتسموا، او الفرق اللي كانت بتيجي دي فرق عندها
خشونة شديدة وكره شديد لأهل السنة. شفنا عملوا ايه في سوريا. بس انا بمشي بمثل مصري، انا وابن عمي، انا واخويا على ابن عمي. ابن عمي الشيعي ده وابن عمي الشيعي ده لما يبقى في غريب يبقى انا وابن عمي على الغريب. طب ما بالك بقى انا وابن عمي اللي هما ايراني والشيعة في مصالح لينا احنا، مصالحنا الحرب دي مش موجودة. ايران ما راحتش حاربت حد يا جماعة في الوقت ده. ايران ما راحتش هاجمت اسرائيل ولا هاجمت امريكا ولا هاجمت دول الخليج، صح؟ هي اللي بتتهاجم. قتلوا المرشد الاعلى للثوره الاسلاميه، وقلنا ان ده ليه مكانه مقدسه عند كل الاثنى عشريه وشرحناها كده ليه. ماشي. طيب ادي هو بقى بيقولوا له لا احنا بنتفاوض على وقف النار بيننا احنا، لكن اسرائيل هي حره مع ايه؟ مع حزب الله وجنوب لبنان. طب ايه الشرط الثالث؟ مضيق هرمز. عاوز ايه يا عم من مضيق هرمز؟ ان ان الملاحه ترجع له زي ما كانت. طب تمام، ترجع زي ما كانت. فالنظام الايراني بيقول له انا هعمل رسوم وده حقي. والاول كانت بتبقى رسوم رمزيه، لا هم هياخدوا رسوم بقى نسبه اكنها قناه صناعيه. فترامب بيه عاوز ياخد نسبه من يعني ياخد نسبه من الفلوس بتاع مضيق هرمز. طب تاخد نسبه هي هم وعمان، ماشي، انت مالك انت؟ بلطجي. بلطجي يا جماعه، بلطجي مختل كمان. فكده قالوا له لا انت كده مش قابلين الشروط. يبقى ايه؟ طب هي دي تفاوض ولا دي شروط؟ هو انتوا جايين تاخدوا اللي ما خدتوهوش 40 يوم دك فيهم، عاوزين تاخدوه بالمفاوضات او بالدبلوماسيه؟ راح الراجل ركب طيارته اللي هو بتاع امريكا ده ورجع. وعلى ترامب اتخاذ ايه؟ الخطوه القادمه. في مشهد بقى تاني في وسط كل ده. اسلام اباد باكستان ارسلت قوة عسكرية ومقاتلات ونظام دفاع جوي الى السعودية. هتقول لي ايه يعني؟ يعني في ناس مش عارفة المعلومة دي مثلا، بس ايه يعني؟ ما من فترة كبيرة ايه قوات باكستانية في السعودية، وفي من 8 شهور اتفاق دفاع مشترك استراتيجي والدفاع كامل بكل انواع الاسلحه. وباكستان دوله نوويه وجيشها قوي، هي الدوله الاسلاميه الوحيده النوويه. طيب مين اللي كان بيمول المشروع ده اصلا في السبعينات لحد التسعينات؟ مين؟ السعوديه. السعوديه هي صاحبه المال الذي يعني الفلوس، هي صاحبة الفلوس اللي باكستان كانت في الوقت ده بتصنع القنبلة النووية، والعالم بيحاربها وأمريكا بيحاربها. أمريكا بتحاربها، يبعت لها براميل نفط، يبعت لها مساعدات مادية، يحط ودائع في البنوك المركزية بتاعتها، ماشي. فالسعودية فعليا هي الممولة للمشروع. وده كان ذكاء ان هي ارادت امتلاك النووي بدون ايه؟ بدون اثارة امريكا ضدها. ف وجم تاني من 8 شهور عملوا الاتفاقية اللي بنقول عليها. ولما اتسألوا هي الاتفاقية دي واصلة لحد فين، الامير محمد بن سلمان ورئيس وزراء باكستان يعني فيما معناه الإجابة إن هي واصلة لآخر أقصى حاجة في الدفاع المشترك. يعني باكستان بترسانتها النووية والعسكرية ماشي مع السعودية وفي قلب السعودية. يبقى هنا
في مرار طافح ممكن يحصل. دول الخليج ماشي، بالذات السعودية، عمالة تتضرب من إيران، وبحجة إن إيران بترد على أمريكا في مصالحها الاقتصادية وفي القواعد الأمريكية اللي في الحتة دي، فاحنا بنهاجم الحتت دي، مش بنهاجم. طب ما انت كده هاجمت دولتي وانا بتضرر اقتصاديا. تمام. والخليج صراحة والسعودية عملوا ضبط نفس لآخر حاجة. بس معنى اللي بيحصل ده ان لو الحرب طولت والحركات واستمرت مهاجمة إيران لأهداف داخل دول الخليج أو السعودية، هتتحول الدول دي للهجوم على إيران. وهذا ما تريد إسرائيل، وهذا ما تريد إيه أمريكا. عشان كده نتمنى من الإخوة اللي في إيران، اضربوا في إسرائيل وملكمش، خلاص اضربوا في إسرائيل وملكمش دعوة بالقواعد الأمريكية فاضية. ماشي، مالكمش دعوة بدول الخليج ولا السعودية. لأن مثلا السعودية كانت عاملة حاجة احتياطية كده في دماغها إن ممكن حاجة تحصل في مضيق هرمز، فأنا يبقى عندي طريق تاني عن طريق إيه؟ البحر الأحمر. عملت خط أنابيب يوصل للبحر الأحمر، يمشي في البحر الأحمر، قناة السويس في مصر، يعدي بقى لإيه؟ للبحر المتوسط، أو ينزل من تحت للمحيط الهندي بقى. وإيه؟ أنا مش محتاجة مضيق هرمز. إيران راحت ضربت إيه؟ الخط ده أثناء الحرب عشان توقف إيه؟ تصدير أي بترول. وبحجة إن برضو ما هي أمريكا يا جماعة حط إيد، يعني حط إيدها في كل حاجة فيها فايدة في البترول في الخليج. ده مش مبرر أنا ضد طلقة واحدة إيران تضربها على السعودية أو دول الخليج. بس أنا بقول لكم، وكمان هنا في درس مستفاد. دول الخليج والسعودية بالذات، الأمير محمد بن سلمان حس وفهم الدرس إن اللي متغطي بأمريكا عريان. القواعد الأمريكية موجودة من ساعة صدام حسين، الله يعني يسامحه، ماشي على اللي عمله فينا. هو سبب تواجد القواعد الأمريكية تحت شعار حماية الخليج. أنا بحميكم، انتوا دول غنية نفطية والناس هتطمع فيكم، أنا بحميكم. اكلين شاربين الجنود لابسين، ماشي، كل ده على حساب الدول الايه الخليجيه والسعوديه. واول ما بدات الحرب ايران هربوا وسابوهم ولم يهتموا بهم واداروا ظهرهم باستعباط. كمان ترامب بيقول انا ما كنتش متوقع ان ايران ممكن تضرب مصالح الخليج. اذا كان دول الخليج، اذا كانوا هي ايران قبل ما انت بتبدا ضرب بيا قال انا هضرب في المنطقه هنا، انت بتستهبل ولا انت مختل عقليا يا ترامب ولا ايه قصتك؟ اللي دافع عن الدول دي هي نفسها، ولادها. السعودية دافعت عن نفسها، اللي قطر كذلك، البحرين كذلك. يبقى افهموا الدرس بقى، افهموا الدرس والفظوا امريكا تدريجيا. وهي كده كده في مرحلة الايه السقوط الحر. فمحمد بن سلمان قرر ايه؟ ان هو انا بقى هغير خريطة التحالفات بتاعتي. هغير خريطة التحالفات ايه بتاعتي. هروح اشوف بقى باكستان، دولة نووية قوية وبيني وبينها دفاع مشترك. معلش انت بقى انا مش عاوز منك حاجة، انت راجل همك اسرائيل. تمام. فالمفروض يا جماعة المصالح القواعد الامريكية والحلب اللي بيعملوه لدول الخليج والسعودية، ماشي، تريليون في اخر زياره، مش عارف في الزياره اللي قبلها تريليونين. يا ايه ده؟
وفي الاخر اديكم شفتوا وقلنا باللي متغطي بامريكا عريان. اللي بتعمله السعودية كده صح في حتة ايه؟ ان هي هتشوف تحالف تاني اقوى وفي روابط اكتر وجيش يشتغل معاه. هو ده هو ده الصح، هو ده الصح. والقواعد الامريكية لازم تطلع من المنطقة. لو ما كانش النهاردة يبقى اولادنا ان شاء الله ما يشوفوش قواعد امريكية في المنطقة. ليه؟ لان هم ضحكوا عليكم. هم ضاحكين علينا كلنا، بس انا بتكلم دلوقتي السعوديه ولا الخليج. زي ما بنقول على الحاجه الحلوه حلوه، حركه الامير محمد بن سلمان. وبشوف يا جماعه باكستان دوله ذكيه جدا. هي شغاله على المفاوضات، شغاله على المفاوضات، بس ما وفي نفس الوقت بتعمل بلان بي مع السعوديه لحمايه السعوديه والخليج والسعوديه بالاخص. اصل في اتفاقيه دفاع مشترك، ودول مسلمين ومش اي مسلمين. ده السعوديه اللي فيها مكه والمدينه ليها قوه روحانيه عند كل المسلمين. ماشي. دوله اقتصاديه كبيره بنفوذها المالي والنفطي. ماشي. مع ان علاقتها حلوه كمان بايران عادي، بس ممكن في خلاص في اتفاقيه دفاع مشترك. ما تهاجمش السعوديه. هتهاجم بقى، انا زي ما بقول لكم يبقى الخطوه الجايه هيبتدوا هم يهاجموا ايران، ودي تبقى مصيبه. اتمنى انها ما تحصلش. هم عاوزين المنطقه يا جماعه تولع ونضرب في بعض ومش عارف ايه، وفي الاخر يعيدوا تقسيمها زي ما ضحكوا على الشريف حسين، وضحكوا على العرب بفكره القوميه العربيه والثوره العربيه، وهم كانوا قاعدين بيقسموا على الخريطة الحاج سايكس والحاج بيكو، اتفاقية سايكس بيكو. هم عاوزين يغيروا شكل المنطقة تاني. احنا برضو هنقع في نفس الغلط، يبقى نستاهل. وكمان انا شايف ويعني ان لازم يبقى في تحالف. دلوقتي هو في سعودي باكستاني، وميزة باكستان يا جماعة قوة نووية. حط تحت دي مليون خط. ترامب لو كان عارف ان ايران عندها سلاح نووي وقنابل نووية ما كانش يتجرأ يجي ناحيتها. ليه؟ لان انا هفنيك وانت هتفنيني بالنووي. فالنووي بيخلي انت معاك نووي واللي قدامك معاه نووي، انتوا الاتنين بتبقوا محترمين بعض ايه، يعني بتتجنبوا انكم تخبطوا ببعض، لان الخبطة هتبقى مصيبة ليكم نهائيا انتوا الاتنين. طب مين الدولة الإسلامية اللي نووية؟ تركيا لا. تركيا جيشها قوي بقى. مصر جيشها قوي لا، بس ما عندهاش نووي. هي بقى مين؟ باكستان. وكعب باكستان علي لما ادت للهند على قفاها في الحرب بتوع ال5 ايام اللي كانت من قريب دي، ومعرفش وقعت لهم كام طيارة. ماشي. ويعني باكستان دولة قوية. احنا عاوزين حلف سعودي باكستاني مصري تركي على مستوى الجيوش والقوى العسكرية. يا سلام، يا سلام لو ده حصل. ساعتها هنحمي نفسينا من إيران وأذرعها، ونحمي نفسينا من إسرائيل الكبرى، ونحمي نفسينا من أي حد يطمع فينا، ونبدأ يعني نعود إلى جزء من قيمتنا. لأن إحنا قيمتنا عالية، بس إحنا مش زي أجدادنا بتوع زمان، مش الأجداد اللي اتضحك عليهم من الإنجليز والفرنسيين. بس دي كان بداية الانحدار. أديكم شفتوا هما دلوقتي تقسيم المقسم. وخلي بالك، غالبا
الامارات الامارات لو ما كانتش عامله اتفاقيه دفاع مشترك مع الهند الايام دي هتعمل، وغالبا هتجيب الهند المنطقه، لان الامارات الهند اسرائيل على توافق. الكلام مفهوم يا جماعه؟ بس حته ان الامارات تجيب هند دي توقع. بس يا سلام لو اتعمل حلف سعودي باكستاني تركي مصري عسكريا، ياه، بعد كده هيجي خير كتير كمان اقتصاديا والدنيا هتختلف خالص. اول درس مستفاد يا جماعة أو اكبر درس اللي متغطي بامريكا عريان. امريكا بعد ما حلبت السعودية والخليج سابتهم لمصيرهم مع ايران. وبنحيي النظام السعودي على الحركة اللي عملها دلوقتي وتفعيله واحضار القوى الباكستانية. وبنطالب ايران لو سمحت، الناس في الخليج والسعودية عملوا ضبط نفس كتير. انتوا لما بتضربوا المصالح دي بتضروا اهل البلد معاهم. خلاص كفايه بقى، ضربتوا بقى وخلاص. عندكم اسرائيل دكوا فيها، انا بستنى مشهد السقوط الصاروخ في حيفا، لكن مش هفرح لما مسيره تسقط في الكويت. سامعين يا جماعه؟ يا رب بتوع ايران اكيد يعني مش الايرانيين اذكياء جدا، هم عاوزين يجروا يا جماعه عاوزين يخلوا المسلمين والشيعه يدكوا في بعض في الحته دي. وفي نقطه مهمه نسيت اقولها هقفل بيها. اذربيجان اذربيجان دوله جاره لافغانستان ومسلمه شيعيه، بس تطيق العمى وما تطيقش مين؟ ايران. ودي الاسباب كتيره بقى ايه نتكلم فيها بعدين. تعرفوا مين اكبر حليف عسكري لاذربيجان؟ اسرائيل. فايه المانع؟ ايه المانع ان وليها قاعده هناك، ماشي؟ ايه المانع ان اسرائيل كل شويه من اذربيجان تطلع هي هيجي لك في نفس المسار جاي اللي هو جاي من ايران، يطلع آه... طيارات مسيره وصواريخ مجنحه وصواريخ انشطاريه ومكتوب عليها بالفارسي، ماشي؟ علشان ايه؟ علشان يهيج الدنيا. فالحرس الثوري الايراني لما بيعمل عمليه بيقول ايوه انا ضربت كذا، انا ضربت كذا. فما يعني لو فرضنا ان في 70% من الطائرات المسيره والصواريخ اللي هجمت الخليج والسعوديه، في 30% طالع من قاعده اسرائيل دي اللي في اذربيجان. هم عاوزين يا جماعه المنطقه تقوم. وانا انا هم مواطن عربي ما اقدرش الوم محمد بن سلمان دلوقت لو طلع طيارات مقاتله هجمت ايران. لو ايران ضربته تاني، ما ايران لسه ضربه له الخط بتاعه. حتى لو في شريك امريكي، ما هو شريك انا. فالامور ما تتعاملش كده. الناس دي السعوديه والخليج، وانا مش يعني مش بقول كلام كده تعريض ولا بقول كلام نفاق، لا انا بقول في الحته دي كويس. وبعيد تاني يا جماعه، حلف مصري سعودي تركي باكستاني ده امل ليا وللكثير ممن يهتموا بشؤون العرب. لو حصل الكلام ده يا جماعة، ماشي، هنعيش في امان وازدهار وهنبقى شوكة كله يعمل لها حساب. لكن احنا دلوقتي بنداس. ترامب بيدوس على وش بريطانيا وعلى وش فرنسا ليه؟ لان هو الاقوى. ما يقدرش يدوس على وش رئيس كوريا الشمالية او يستفزه. فوق يا جماعة،
واتمنى الكلام ده اللي يعجبه يعمل لايك وتشيروه عشان تساعدونا ان المحتوى ينتشر. والسلام عليكم ورحمة الله.